الأنصار بمواجهة طرابلس بنصف نهائي كأس لبنان، الجمعة 3:15 بعد الظهر على الجديد.